وسي عمر هلالي ماذا بك لو تتكرم تتنازل على اجره تاع شهرين ولا ثلاثه للمنكوبين هذوك تاع مراكش، انت والامثال نتاعك اللي تتكلم على المبادئ، انت شعبك خوتك ابناء جلدتك ماتوا في مراكش، ما قدرتش دير انجاست اللي تقول الجزائر لم تراعي مشاعر الانسانيه على ضحايا تاع الزلزال. احنا راعينا المشاعر تاع الانسانيه وعرضنا المساعدات ونعرضوا الدراهم وعرضنا الدماء تاعنا. كاين فريق رياضي راح تبرع بالدم في المغرب. انت سي عمر هلالي كش ما تبرعت بالدم، كش ما تبرعت باجره شهرين من الاجره تاعك، لو كانت تتبرع باجره تاع 3 شهور تاع السلاك تاعك في المتحده يكفي لاعاده بناء قريه من القرى المدمره في زلزال مراكش، ومن بعد روح حضر على المبادئ. بارك الله فيك استاذ نجيب بيطام. احنا مستعدين، كانوا يقولوا لنا من غدوه كانوا موظفين تبرعوا بالاجره تاعنا، تبرعوا للشعب المغربي غير طلبوا برك الاذن برك. اكيد الشعب الجزائري من الشعوب الانسانيه. احنا نذكروا حتى زمان كان التلفزيون الجزائري نظم تليطون بالتضامن مع شعوب دول اخرى، يعني الصومال في ذلك الوقت. ما بالك الشعب المغربي. نعم. بيناتنا علاقه تاع مصاهره، نعم، علاقه تاع اخوه. يعني نشوف المخزن وعلى باله نقطه القوه نتاعنا بين الشعب الجزائري والشعب المغربي. هو قاطعها، قاطع صله الرحم. المخزن قاطع صله الرحم بين الشعبين، هو السبب وليس الشعب المغربي. نهار يتحرش الشعب المغربي من هذا النظام الملكي بالمناسبه، وبقيتوا غير انتم الاخرين في افريقيا اللي تركعوا. نتكلم على هذول في السلطه، مو الشعب وما قابل الملك ما والو. الناس اللي ترك على الركوع يكون الا لله سبحانه وتعالى. ستسالون غدوه، تروح عند رب العالمين يسال كيفاش ترك على العبدي. قال لك جد الرسول صلى الله عليه وسلم بريء منه، ما وجدوا خلاص. هذا يحب يقول لك الرسول نفسه ما ركعولوش. يا رجل الرسول صلى الله عليه وسلم ما ركعولوش. هذا نهار ربي كانوا هما يركعوا ويقبلوا في اليد ويديروا. ومراه رايحه واليه راح رايس دايره ولا شي راح تصلي العصر داروا منها قصه. احنا ما عندناش نساء اللي يصلي ويأموا بالناس في المساجد وكذا. هذه كل سياسه المخزن يحبوا ماذا بينا الشعب المغربي شويه ديروا حراك اخويا، ديروا حراك، ديروا انقلاب، ديروا مانيش عارف انا، تحروا شويه من هذا النظام هذا اللي حطمكم. الثروه تاعو تعادل مانيش عارف 9 ملاير. الثروه تاعو 9 ملاير دولار، اكثر من ثروه الملك تشارلز 40 مره. اكثر من ثروه الملك تشارلز 40 مره. 40 مره. لو كان الثروه تاعو يجي يبني بها لا هو راح فتح كونت وقال لهم اعطوني دراهم، اعطوني دراهم باش يزيد. تبرعوا لاغنى رجل في العالم. هذا تعليق صحيفه فرنسيه، قلت تبرعوا لاغنى رجل في العالم. هذا صحيفه فرنسيه صح. زيدنا من الشعر بيتنا مصطفى. اي والله العظيم هذا اللي يقول شعبي. الحاكم الوحيد في العالم اللي كيخاطب المواطنين يقول شعبي. احنا ما عندناش تبون ما يقول الشعبي العزيز، يقول ايها المواطنات ايتها المواطنات ايها المواطنون. هذا هو. ما عندناش احنا واحد يقول لا في امريكا ولا في اوروبا. النظام الوحيد الحاكم الوحيد في العالم اللي يخاطب شعبه شعبي العزيز. معناتها واش معناتها كي تفسرها؟ معناتها انتم عبيد للملك. هو هاك يشوف فيكم كي الارض كي الاشجار كي الاخر. نتاعو هو ما تسالولوش في الثروه الماليه نتاعو. اذا كان صح الله الملك والوطن، ها الملك بعد الله، ها قول له يتبرع من الثروه تاعو يخدمك، علاه يطلب المساعده يسلك الديونات تاعكم. سبحان الله. لازم شويه والله، لازم حراك شويه، لازم ثوره شويه، لازم. احنا كان نظام فاز درنا عليه ثوره، درنا عليه حركه اخويا ونحينا ورانا لاباس علينا ورانا ماشيين والحمد لله رب العالمين. فهمت؟ حتى انتم يلا تتكلموا على الحراك في الجزائر. احنا كملنا. بورقع الله يرحمه خلى لي كلمه، قال لي الحراك حقق اهدافه بازاله نظام اراد ان يتغرس في الجزائر. دالتكم انتم لا ديروا حراك، ديروا عندكم انتم. احنا كملنا. ديروا انتم حراك، بدلوا هذا النظام هذا وستعيشون في حياه افضل، وستتقسم عليكم الريع تاع المملكه المغربيه، تقسم عليكم بالتساوي وتعودوا اكل بالتساوي، وما تعودوا تركعوا حتى واحد، وما تخافوا لا من الحاكم لا من العامل تاع العماله كما تسميوه انتم، لا من البوليسي تاعكم، لا ما تركعوا على البوليسي. لا تحروا اخويا ومرحبا بكم. نفتحوا الحدود ونديروا علاقات جديده وقضيه الصحراء الغربيه خليوها الامم المتحده، قرار الامم المتحده تفريها. ديروا تقرير المصيره سيدي، اذا قالوا نتاعكم هي لكم بروحها. احنا الاولين. اذا اقر الاستفتاء تاع تقرير المصير ان الصحراء مغربيه، ستكون الجزائر اول دوله تعترف بمغربيه الصحراء. صلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على كامل. وبارك الله فيك استاذنا العزيز، افدت واجدت، ومفروض الرساله وصلت.
وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم، حلقة مميزة جدا حقيقة، يعني من ضمن الحلقات اللي درتها مع الأستاذ. شكرا على حسن الإصغاء والمتابعة للمتابعين والجمهور الحوار. نلتقي إن شاء الله في عدد جديد من الجزائر والناس. إلى ذلك الحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.